تفضل تفضل. شوف هذه المراة تاعي تسمعني دوكا تضحك. تحية ليها. كي تسمعها تضحك. نعم. جات نسيبتي عندي للدار، دخلت قعدت نسيبتي عندي ادى المغرب وهم يصليو، شافتني نغلي في المحمصه petit plan. شافتني نغلي فيه، جابني نتعشى حطيت المحمصه هدايا، هذا مش normal هذا. رحت نصلي المغرب، راحت خالات بنتها في ودنا، قالت لها سمعي وشنو هذا؟ قالت لها يما قعدي ما تحوشيش تفهم. هذيك المحمصه كي خدمناها بالزبده طلعنا معها des épinards à la crème fraîche. ايوا. ودرنا معها une cuisse désossée de poulet grillée. صافي كي حطيناها المحمصه هذيك خدمناها en garniture، درنا فوقها هذيك les épinards ب la crème fraîche وحطينا l'accompagnement تاعها les cuisses de poulet désossées. هذاك كي بدات تاكل قالت لي هذا وين فهمت. سما هذه شغل تاع حوحو يشكر روحو. لا لا ماشي يعني قالت لي خلاص، قالت لي فهمت. يعني التعريف يعني الشيف. اكيد اكيد. رفدت التليفون عيطت لبنتها قالت لها هذا وين حسيت روحي بلاني في فرنسا. قلت لها لا لا ما كاينش فرنسا هنا راكي عندي، ما راكي عندها بلاد. وهذا ال plat هذا قلت لها هو اسمه كما قالوا، كنت انا كي ندير des fois في les vidéos تاوعي في اليوتيوب كي نكمل un plat يقولوا لي شاف واسمه هذا، نقول له هذا واسمه اضرب وشفع المضرب.